السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو سأريكم طريقة تغيير أماكن الأيقونات أو إضافة أيقونات أو حذفها. هذه الأيقونات هنا، هذه الأيقونات التي في الأسفل. فعلى سبيل المثال أنا ليس لدي أيقونة خاصة بالماركت بليس أو خاصة أيقونة البيع والشراء. فماذا أفعل؟ سوف أتجه إلى 3 نقاط هنا في الأعلى، سأضغط هنا على Setting and Privacy، إعدادات والخصوصية، ثم أضغط على Setting. سوف أنزل إلى الأسفل وأضغط على Top Bar، سأضغط على الخيار الأول، وهنا سوف أضيف الأيقونة التي أريد. على سبيل المثال أريد إضافة أيقونة خاصة بالماركت بليس أو البيع والشراء. أضغط هنا على الخيار الأول كما تلاحظون، وأريد إضافة أيقونة خاصة بالألعاب. على سبيل المثال أضغط هنا على الخيار الأول، أضيف أيقونة خاصة بالريلز هكذا، وأيقونة خاصة بالفيد هكذا. سوف نقوم بالرجوع، قوموا أعمل ريفريش، وهكذا كما تلاحظون ظهرت معنا الأيقونات هنا. هي الأيقونة الخاصة بالماركت بليس، أيقونة خاصة بالألعاب، خاصة بالريلز. هذا ما كان لدي في هذا الفيديو. أتمنى إذا أعجبكم الفيديو الضغط على زر اللايك، اشتراك في القناة إذا لم تكن مشترك، ومشاركة مقدم الأصدقاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.